بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد أدى الرسالة وبلغ الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله تعالى به الغمة وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتبعها إلا كل ذو لب منيب سالك، اللهم اجزه عنا خير الجزاء. ثم ما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم نطرح فيه طرح ونتكلم فيه في موضوع بنحاول نجد فيه إفادة تفيدنا جميعا ونحن سائرون في الطريق إلى الله. هتكلم النهارده وانا بوجه نصيحه لابني وابن حضرتك، وبوجه نصيحه لكل اطفال المسلمين. ابنائنا دلوقتي اللي مشغولين عايزين يلعبوا بابجي، وعايزين يلعبوا جيمز، وعايزين يلعبوا اكس بوكس، وعايزين يلعبوا الحاجات دي كلها. واحنا سمعنا في الفتره اللي فاتت لغط كتير، اللعبه ديت فيها اصنام، اللعبه دي فيها مشاكل، اللعبه دي فيها مخالفات شرعيه، وناس اجتهدت وناس ردت وناس قالت لا ده طبيعيه، ده ما فيهاش حاجه. كل هذا اللغط، المشكله عندي مش في اللغط اللي حصل في اللعبه، المشكله عندي في ان ليه الاولاد اصلا بتلعب الحاجات دي، ليه الاولاد اصلا مش مهتمه بانها تعمل حاجه افيد. تعالوا النهارده نفتكر كده قصص بعض اطفالنا الصغيرين من المسلمين الاوائل اللي كانوا قدوه. اما يكون عندك صبي صغير اسمه سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله عنه، وما ينفعش على فكره تقول كرم الله وجهه، يجب ان تقول رضي الله عنه ولا تقول كرم الله وجهه، يعني اهل العلم قالوا هذا لا يجوز. طيب علي بن ابي طالب وعنده 10 سنين النبي صلى الله عليه وسلم يتركه ينام في فراشه، يتركه لصناديد الكفر واقفين بره، يعني في ثانيه واحده ممكن يقتلوه دون ان يرفعوا الغطاء. شجاعة صبي زي سيدنا علي بن أبي طالب وعنده 10 سنوات. الأرقم بن أبي الأرقم اللي كان المسلمين بيجتمعوا في صدر الإسلام عشان يتعلموا القرآن ويتعلموا أمور الدين، في بعض الروايات إن سنه لم يتجاوز 11 سنة. قصص رائعة لهؤلاء. سيدنا أسامة بن زيد يأتي للنبي صلى الله عليه وسلم في إحدى الغزوات وعمره 10 سنين، عاوز يجاهد، عاوز يرفع راية الإسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم يرده يقول له أنت صغير. يرجع مرة والثانية والثالثة إلى أن يرضى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له إذن عالج الجرحى، فيصر قلبه وينشرح صدره انشراحا شديدا. شوف دول كانوا بيعملوا ايه وانا بكلمك دلوقتي حبيبي ابني الصغير، ابني، شوف دول كان همهم ايه وشغلهم ايه، وشوف انت همك ايه. لازم تجعل هؤلاء قدوه ليك. على فكره الموضوع مش بادئ من النهارده، مش بادئ مع اولادي، الموضوع ده من بادئ من وانا بتجوز. وانا بتجوز، هل انا كانت نيتي ان انا اخلف عمر بن الخطاب وعلي بن ابي طالب وخباب بن الارت، واخلف جليبيب، واخلف عثمان بن عفان، واخلف هؤلاء، ولا كنت بتجوز وخلاص من الاول؟ لو انا عامل حسابي ان انا بتزوج عشان اجيب اللي هيفتح القدس تاني، وهجيب اللي هيرفع رايه الاسلام تاني، وهجيب اللي هيجدد للامه دينها تاني، كان الامر اختلف. انما احنا دلوقتي بنخلف اولادنا وللاسف الشديد ما بنجيش التعامل معاهم الا من رحم ربي. انا بتكلم النهارده على هؤلاء الشباب، على هؤلاء النماذج الرائعه الرقراقه عشان نفتكر. تعالى نرجع كده مع بعض لغزوه بدر. في غزوه بدر سيدنا عبد الرحمن بن عوف يقف وقد اصطف المسلمون، والحديث في صحيح البخاري، اصطف المسلمون فيقف سيدنا عبد الرحمن بن عوف يجد عن يمينه ويساره صبيين، معوذ او معوذ ومعاذ ابن عفراء، صبيين صغيرين واقفين، وهم كانوا من الانصار، وسيدنا عبد الرحمن بن عوف من المهاجرين. فيقولان له يا عم، بس كل واحد فيهم بيتكلم الاول ومش عايز يسمع الصوت لاخوه الثاني. يقولان له يا عم من ابو جهل؟ فيقول ولما تسال عنه يا بني؟ بتسال على ابو جهل ليه يا حبيبي؟ قال اني سمعت انه قد سب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم واذاه، فوالله الذي لا اله الا هو لئن لقيته لا يغادر سوادي سواده حتى يموت الاعجل منا. يعني انا لو شفته انا قتيله، يا هو يقتلني يا انا اقتله، لانه ايه؟ لانه اذى رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو يعني شباب عندها رقي، عندها يعني حب للنبي صلى الله عليه وسلم فوق ما تتخيل. فسيدنا عبد الرحمن بن عوف يقول له سأريك إياه، فيريهما سيدنا عبد الرحمن بن عوف يقول هذا أبو جهل، هذا اللذان تريدانه، فيذهبان إليه ويضربانه بسيفيهما فيقتلانه. ثم يأتي بعد ذلك سيدنا عبد الله بن مسعود فيجتز رأسه أحد هذين الصبيين. القصة بقى جميلة قوي، لكن الأجمل منها أن عكرمة بن أبي جهل يجد أحد هذين الصحابيين أو هذين الصبيين فيضربه بسيف فيقطع عاتقه حتى لا يبقى من ذراعه في جسده إلا يعني جلد مسكاه. فيقول فعمدت إلى الأرض فضغطت عليها فنزعتها لأنها تعيقني، ثم يموت أحدهما، يأتي ابن مسافع فيقتله أحد هذين الصبيين. شوف بيدوروا على إيه، شوف بيعملوا إيه. واحد سب النبي صلى الله عليه وسلم فيقول، مش هيقول انا بتعلم، انا لما بقول لك حبيبي احفظ قران، لما بقول لك حبيبي احفظ كتب السنه، لما بقول لك شوف كتاب اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه الشيخان، اصح كتاب بعد كتاب الله عز وجل بيجمع احاديث البخاري ومسلم احفظه، انت كده بتجاهد في سبيل الله برضه. عشان ما حدش يقول لي انت بس بتتكلم على الولاد والاطفال. طب ما ستنا اسماء بنت ابي بكر وهي صبيه صغيره وكانت تحمل الطعام للنبي صلى الله عليه وسلم ولابي بكر، فيجي ابو جهل برضه ويضربها ويلطمها لطمه على وجهها فتقول اهكذا يكون العرب اتترك الرجال وتضرب النساء؟ شوف
كانت مجاهده ازاي وكانت تحمل الاوزار، سميت بذات النطاقين لحملها وكذا وكذا. فيا جماعه الاسلام مليان بقصص كتير. وبالمناسبه او ما يفوتنيش ان انا انبه على ان قصه الحسن والحسين وان هم علموا الفتى الوضوء، شوف قد ايه قصه رقراقه وكانوا دعاة، وان كانت القصه غير صحيحه، القصه هذه غير صحيحه. قصه برضو سيدنا عبد الله بن الزبير لما كان بيلعب وجي سيدنا عمر بن الخطاب عليه ولقاه بيلعب وما فرش، كل الناس فرت الا هو، وقال له لم تكن الطريق ضيقه، برضو هذه القصه غير صحيحه، لم تصح سندا. لكن لو قلنا يعني الاستشهاد فقط، قد ايه الشباب دول كانوا مختلفين. عشان كده بقول لك حبيبي في الله، انت ما خلقت لتلعب البابجي وتلعب هذه الالعاب. انت في مهمه عظيمه عليك انك تقوم بيها. راجع نفسك. رساله من اب لابنائه: ابني حبيبي، انا عايزك تكون جندي من جنود الله عز وجل، داعيه، مهندس، داعيه، مدرس، داعيه، موظف، داعيه، في اي مكان تشتغله هتبقى داعيه تدعو الى الله عز وجل. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. ان شاء الله نشوفكم على الف خير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ايه ده لسه ما اشتركتوش؟ جماعه اشتركوا في القناه، اشتركوا، وان شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجه تعجبكم ان شاء الله. اوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.